هيك صار. ليه؟ انه ليه؟ شو عملت؟ بدي حلاقة. الحمادة بيعطوا عليك، هن من يوم يومون، يوم إلك ويوم عليك، هي هيك الدنيا. لما كان يكون 100 بال live، يعني آخر مرة كان في 100 بال live هذا الحكي من شي سنتين، لا سنة ونص. منسف، wait، منسف يا عمان، وجهة نظر. وين كانت العلاقة حميانة؟ كيفني أنا؟ الزوز خزان وحزام. حدا من الحمادات. okay، وجهة نظر، ماشي. كنت معك لما كان ال live 8 ولا ال live صار 9000. حياة المشاهير صعبة بالعموم بصراحة يعني. اشتقنا لبشبوش. لك لا تذكروني بحبيبي، يعني بالقوة نسيته. كان دمعة بطرف عيني والحمد لله بكيته. لا حد يجي باسمه يمي، من نسمع يفور دمي. عامل كوسة بلبن، عازم الشباب بغيابي. والله العظيم ندل، ندل باشا، ندل باشا. قد ما صار بني ادم واشتقت له، سوي ندل انه انت رايح تاركني وراجع على أورفا، بتقوم بتعمل عزيمة على أكتر أكلة بحبها رفيقك اللي هو مسافر. شو عم تحاول تعمل؟ عم بتغيظه؟ حقير باشا، حقير ومشتاق له. صوت المي منور، هو عادي معلم، انت المنور. ثواني بعمل شي مهم. هي 100 و هي الخمسة، قصدك 50,000؟ لا، 5000. 5000؟ ايه. 5000 منين بدي الاقيها؟ والله لقيتها، هي 5000. okay شكرا. شكرا حبيبي. ليش بعت له بوسه للزلمه؟ جايب لي خبز، ليش قلت له؟ مش منطق. حبيبي علوش، جواتك بسيطة، مو بيناتنا. أنا آسف وسخت لك شابنا. طروق العملة اللبنانية لعبتها، ايه على كيفك. خزانة حزام بعرض انه الزلمة عمل لي عيد خبزات، اعطيته المصاري قال لي شكرا، قلت له شكرا. انه الزلمة عمل لي هيك انه لا حبيبي انا بوزع بوسات بالعموم، انا حدا cute. لا ما فيك تعمل للعالم، ما فيك، مش مسموح. شبابنا هذا الخبز بينحط بالبراد ولا برا؟ لا، انت تاكل بعدين براد. بعدين حطه بالبراد. ايه. ماشي، شكرا. هذا مين السوز حمادات؟ بس انا عم حاول الاقي فلتر للزوز، ما في فلتر للزوز. ليش؟ بدي فلتر يطلعني مورد اليوم، ما في فلتر يطلعني مورد. ماشي باشا، انت خراس وطلع من live ي، خراس وطلع من live ي. بتعمل كوسة بلبن بغيابي؟ اي كوسة بلبن؟ وعامل ملوخية ورز وعامل محاشي، كوسة بلبن. وحياة امي حقدت عليك. ماشي ماشي. انا عايش على الجاهز يا حقير. ايه، ما زادت غير بلا بمشاعر اللي بتو كل شي اساسا. تحكي عني برضا، تحكيني بذكريات، كيف كل الأسى وهي كل الجمال. لفديك حق الله لتشوفي روح، ما دقت انا النوم وين لتشوفي نوحي لمشي حفا وين. حلو؟ شكرا. ماشي. رح اجيب لك معي كوسة بلبن على لبنان، ما لك كفو. هلا بدي اعمل انا لحالي، بدي اطبخ، ورجيكم على ال story، بدي اطبخ مفرك بكوسه. اذا جبت لك كوسة بلبن بتحبني؟ حبيبي انا بحبك بدون كوسة بلبن والله. ومش حلوة وبس، هي حلوة الحلوات، أنا مثل لا مش شايف بالحياة. أعطينا هلا شو بغير أغنية؟ شو خص؟ ليش الواحد مشوب ليش لا يسمع أغنية خي؟ إنه حلو أنت خزلان حصان تسمع أغنية، منطق. خلص انا. أنت خلص؟ ما ضل شي؟ ما ضل شي أبدا بالعالم؟ أبدا أبدا؟ okay. فيني أقوم؟ ايه قوم، خلص. عادي نشف؟ عادي، انا اخذها بيبسي. انت بتاخدي البيبسي؟ صحة صحة يا توبشيني، بتاخدي اللي بدك اياه انت. خليكن هون. تمام، خليكن هون. Okay. ماشي؟ ايه. رغم هون هي شغلات شخصية انتم ما دخلكم، هدول على جنب. تمام، اعطيني هاي وخذي هاي. تمام. ميرسي. هيك رواق. شكرا. Say hi. Say hi. Hi. حمادة. يلا هاي bye. حمادة. شوفك حماده، انا قلت لك انه اسمك حماده صح؟ اصله شوي انت؟ شو؟ اصلي؟ انا وصلك؟ ايه. شرفك روحي سرفيس، مشوار علي. okay حبيبي، ايه حبيبي، اذا بدك انا جمعتين جاي. خلص ماشي بنحلها. ايه بعدين هيدا تعرف انا رايحة وجاية، هيدا 400,000. طيب اذا 400 اذا okay. بس هيك عم شو اسمه، ها؟ انا خلص حخلي طنط مي هي تحل الموضوع. مين؟ طنط مي. ما هيدا مدام؟ ايه مدام. أوه. خلص ماشي، انت ما تاكلي هم، كل الامور easy. أوه. ماشي، بدك شيء كمان؟ لا لا ميرسي. يلا مهونة، بشوفك. bye bye. bye. خرسوا، لا تقفلوا علي. حمادات حقراء، اصلا حياة المشاهير صعبة. حمود وينك انت؟ ثواني ما كنت عم بقرا. حمادات سهلة والله سهلة. لك شو نسيت قلت لها بوسك، خرب بيتك من حالك. يلا ندخل سيجارة مع بعض وخلص، هون هيك صبحنا ببعض، امورنا رايقة. وعالهون عيونك تروي العيون امان، من اليوم طريقك ابيض اللون امان. ويا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا. يلا جاي جاي، ما بدي اسرع كثير. تمام ماشي. لا يدخن عن جد، بالعموم كتير مضر الدخان للصحة، صدقا كتير مأذي. بتأذي جيبتك بالعموم، بتأذي حالك، بتأذي صدرك. اصلا ما بعرف نحن كيف تعلمنا هي السوسة اللي ما لها طعمة، وحياة امي ما عم بمزح، انه شو الفايدة الموجودة بالعالم من هيك اختراع بس مأذي. انا بدي بطل عشان اخبركم يعني، لأنه ما فيني اكمل هيك. علهون عيونك تروي العيون امان اليوم. عايدني happy birthday to you. شو يعني happy birthday to you زمانه؟ لا مش لهالدرجة، ما بعرف انجليزي، روق، بعرف انجليزي بس انه شلون بتنقال بطريقة هي بس happy birthday. okay happy birthday easy. بدي ليلى وانا لا. okay ماشي. بدي انتحر اذا ما حكى ايوش. حكيت ايوش. صايرين حقراء انتو، صايرين حقراء، عم تغدروني بطريقة حساسة جدا. انت من الشام؟ yep. مو باين علي ميداني؟ انه كيف البني ادم مبين عليه ميداني مثلا؟ انا اسف، السؤال كان غبي، بعتذر. هيك بتفيق انت غالبا. okay بلشنا احكي، خلص زعلت. عم بمزح. تصبحنا فيكم يا كابر، ان شاء الله بتوبشوني وضلكم بخير، واستنوا ال track الجاي، وخففوا سآلة بالتصاميم. عم تسببوا لي التنمر، انتوا عم تسببوا التنمر هيك، هذا مو اصول. ماشي اتفقنا؟ ناطر التصاميم للزوز اليوم، مثل الاغاني اللي بتحطها ايوش. تعلموا من ايوش، ايوش ما بتسأل علي، بتحط لي بس اغاني حلوة ولزوزة و romantic وهيك حمادة بلبن. ماشي توبشوني everybody لوشن، ضلكم بخير.